نريد نتريق ب 2000 دينار بكركوك. مو نخلي فلوسك على حسابي. يلا. كان فد شيء زين. يلا. فد شيء درجة أولى. اهم شيء حار بحار. حار حار، هسه خلي لك فد شيء حار تاكل وتدعي لنا. طبعا اللي يدور اقدم كاهي بكركوك يجي يمنا ويشوف شلون طعمه وشلون يموع بالحلق، درجه اولى، اذا مو درجه اولى فلوسه مرجوع. يعني بشرط اذا ما يموع. اذا ما يموع بحلقك فلوسه مرجوع، خليه ما شاء الله. ياكل واحنا بالخدمه. وهذا كاي درجه اولى، وعندنا قيمر ويا قيمر. قيمر. كاهي بوحده ب1000 دينار ويا قيمر. نخلي الشيره بالجلاس على مود اللي ياكل، يحب زايد، يحب قليل، هذا يمه ايش قد يريد يخلي شيره يخلي. حمودي، هذا ارخص ريوق بكركوك واطيب ريوق واحسن كاهي واحسن قيمر، وبالعافيه عليكم. طبعا سعر كل هاي الوجبة ب 2000 دينار، والشيره يخلوا لك اياها بقلاص حتى انت بكيفك. انت تاخذ زايد، تريد تخلي زايد قليل، هذا شيء يبقى يمك وبالعافيه عليكم. وين عنوانكم بكركوك؟ عنوان ساحة طيران فلكة الله اكبر، مقابل سنتر مصطفى العطار، كاهي وورقة شيء. يابا اهلا وسهلا بكل المحافظات، اذا جيتوا بكركوك تعالوا جربوا اطيب كاهي يم وصارشد. اطيب كاهي وقيمر بكركوك.